وغناء سيرين عبد النور ورامي عياش في حفل زفاف غنى الغندور بحضور النجوم. احتفلت مدونة الموضة اللبنانية غنى غندور بزفافها مرة أخرى على جو عون في حفل كبير في لبنان حضره عدد كبير من نجوم الفن والإعلاميين اللبنانيين، وجاء ذلك بعد الاحتفال بزواجها في قبرص منذ أيام قليلة. وحضر الحفل نخبة كبيرة من مشاهير الفن والإعلام، من بينهم الفنان هيفاء وهبي والفنانة سيرين عبد النور وزوجها ورامي عياش ودليد عياش وغيرهم، كما قدمت سيرين عبد النور ديو غنائي مع رامي عياش خلال الحفل. لو بص في عيني مرة بس، لو بص في عيني مرة بس، هيحس بإني دايما لو قلت عن قلبي، لو بص في عيني مرة بس، هيحس بإني دايما.